صعب. جاي الجوع، ما لقيتش شي حاجة واو تكال. درت فريميجه في خبيز كنعاود لكم. مين بيحبني؟ ياك. اللهم إن ابتليتني فاجعلني عبدا صبورا، وإن أنعمت علي فاجعلني عبدا شكورا. سلام بنات، حد سوالم كده. Hello guys. أنا والله صراحة ما شو أحكي لكم يا جماعة، والله زعلانة، بس الأمور طيبة. شو نسوي؟ ترى زعلانة بس ما بعرف شو أسوي عشان ما أضل زعلانة. أعطوني حل أسويه بالله عليكم. أقول لكم شو مزعلني؟ ليش؟ لأني بدي ال follow مصاري، هاد اللي مزعلني، لازمني مصاري. لما تكون لازمني مصاري بزعل. جوار واحد قلت لي معصبة وريني شنو يا اخي صبعك مكرك. ما كتفتحي لا كتفتحي بشي compte اخر. ما كتفتحيش. كنفتح كنفتح. الا كنتي كتفتحي بشي compte اخر تصيفطي لي منه باش ندير لك. تدخلي عندي راك عارفة. لا عندي في ال compte الاخر. Guys ضرب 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 طب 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 طب. الشباب اللي بينزل لي شي حلو بضيفه. لا ماني نفسك ماما، ما نفسك ماما والله. حلو بضيفه. ايدكم على التكبيس وايدكم على الهدف. الحكم من 2000 نقطة. يلا ضربوا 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 ضربوا. يلا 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 شباب. يلا حبيبي، يلا حبيبي. جاك تقيدها بيبي. طيب شكرا. خليهم يقيدوا حتى الصباح، كمان تسوق لي منايا قاش لي من النعاس.